ازيكم عاملين ايه؟ انا مريان. انا صورت لكم فيديو وانا 6 شهور. انا هحكي التجربه بصراحه خالص. انا بقالي 3 سنين عماله عشان اخد قرار العمليه، وما بين دكاتره كتير جدا اخترت الدكتور احمد المصري عشان يهمني جدا نقطه مش موجوده بصراحه عند اي حد، وهي المتابعه بعد العمليه. بصراحه والله يا جماعه انا ما قلتلهاش حاجه، والله يا جماعه والله ما حفظتها حاجه. لا خالص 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 خالص. انا جاي احكي تجربتي فعلا، ولما كنت بشوف الفيديوهات دي كنت اقول ممكن عشان مثلا فيديو كده، بس لما انا بقيت في التجربه لا فعلا الكلام فعلا حقيقه. من اول يوم عمليه لغايه النهارده اهو كملت 5 شهور. مفيش ابسط حاجه اللي هو انا عايزه مثلا اشرب بالشاليمو ينفع ولا لا، ابسط سؤال بيردوا عليه على الجروب. ودكتور التغذيه هنا والدعم النفسي بصراحه تيم رائع جدا. النهارده من العياده بصور لكم فيديو تاني وانا 9 شهور. انا عملت مع دكتور احمد المصري عمليه تكميم معدل، وكمان شلت المراره. عايزه اقول لكم ان انا كنت متخوفه شويه ان فتره الهيلينج والالم يكون اكتر عشان انا عامله عمليتين مع بعض، بس ما حسيتش باي حاجه خالص. يا جماعه بجد ميلاد تاني، انتوا هتعملوا العمليه ميلاد تاني يا جماعه. الاحساس معنويا تحفه. ما اقولكمش يعني على السعاده والخفيه اللي انتوا فيها. انا كنت 118، حاليا دلوقتي 70، وصلت للوزن اللي انا كنت بحلم بيه. طبعا معنويا ان انا بقالي كذا سنه بفكر في ايه يا جماعه، انا عايزه اخس عايزه اخس عايزه اخس. اتنقلت بقى من المرحله دي لمرحله يا جماعه انا عايزه اثبت. معنويا تحفه. تحسوا كده ان الحياه بقت وردي كده بجد. انا ام الطفلين، بقيت العب معاهم، بقيت اتنطط. ابني يقول لي ايه ده ماما انت خدتي بالك انت بتتنططي؟ يعني حاجه ما شافهاش خالص قبل كده. بروح معاهم اماكن فيها لعب، انا بقيت اركب معاهم اللعب ومش خايفه ان اللعبه يا جماعه تقع بيا. بصراحه ربنا يبارك له دكتور احمد والتيم. من ساعه ما جيت هنا من اول يوم الناس هنا مريحه جدا. دكتور احمد منتهى الذوق، منتهى الامانه، منتهى طبعا الشطاره مش هتكلم عليها. التيم ما سابناش على الجروب ولا لحظه. فعلا انا بعتبرها اني ليا ميلادين، ميلاد الاساسي وميلادي من ساعه العمليه.